حاسيلو لهنا حبيت نوريكم اللي انا مش نعمل كسكسي خشين خاطرو بالخضره والعصبان واللحم، قلت خليني نعملو خشين. عملته معاكم جويد قبل كان تتفكروا. حاسيلو هذا كسكسي خشين، عملت فيه قطرتين زيت، مغرفتين معناها زيت، حطيت فيه شوية ملح وصبيت له حاسيلو هكا نصيف كاس ماء ونفخته هكا تويكا، معناها خليته يتنفخ ملي الكعبة زادت تضاعف الحجم نتاعهم باش نحطه يفور. حاسيلو لهنا عندي الفلفل، عندي القرع الاخضر والقرع الاحمر كما تشوفوا لهنا، وعندي كعيبات البطاطا، البطاطا يظهر لي من اللوطه. هاكا براج البطاطا والفلفل هاكا مش باش نقليه، انا باش نحطه معناها مع المرقه باش معناها يبننها، فهمتوا؟ حسي هذا هو الكسكسي بالخضره والعصبان. كما قلت لكم باش نسقيه، معناها خليته يبرد هكاكا شوية. بسم الله، ناخذ السقال من معناها اللي فيه الزيت هكا. بسم الله، من بعد هذه شوية mais خاطر هي من بعد كي نبداو نسقيو نبداو معناها نقصوا في الغاز باش يطيب الكدا، فما الزيت يطلع، الزيت هذاك هو اللي نسقي به المرة الاولى بالكل. بسم الله، هكا كيما تشوفوا ما شاء الله على الريحة، ما نحكي لكمش. بسم الله، توا نخلطوه، نخلي نشوف الخلطة الاخرى شوية. بسم الله، نخلط بهذه يمكن. بسم الله، ما نحكي لكمش، ما شاء الله ما شاء الله. كنت تعرفوا عاد ريحه العصبان واللحم، والله شهوتي انا هذه، وقلت خليني نعمل خضرة معناها بالخضره بالكدا بالكدا وبالعصبان. خلطوه بالكدا بالكدا ومازال يشربه. انا نحطو معناه من بعد اللي يحب يزيد، معناه نحط المرقه على جنب، اللي يحب يزيد يزيد، خاطر انا ما نحبوش زادا يبدا معناها ياسر مسقي، فهمتوا؟ وعندي شكون في الدار يحبهم يبدا بزايد سقا اذواق، فما شكون عنده هما شايح هكايا، فهمتوا؟ باش نزيدو انا بالطبيعة شوية سقاطه ويكا. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. كيما تشوفوا ما شاء الله ما جاش هكا المطمطم هكايا، حطيت له حكاية مغرفتين بركة طماطم ومغرفه كبيرة فلفل احمر، حطيت له شوية كركم، والكسكسي ما حطيتلوش الكركم، راه نجموا نتوما اذا كان تحبوا تفوروا معناها الكسكسي تزيدوه الكركم زاد يجيكم محليها، ما انا ما حطيتش الحقيقة، فورته هكاكا، فورته حطيت له كان الزيت والملح هكا هاو. تو pour l'instant نحسو هكاكا معناها c'est bon هكايا. خليني نذوق منه شوية. بسم الله، ما شاء الله، حتى في الملح نتاعو باهي تبارك الله ما شاء الله. توكا ما ناقص كان نحطوا له الخضرة وكا. وتوا كيما شفتوا معناها مسحت له كيكا الحواشي نتاعو باش كي نحط الخضرة نحطها بالكدا، فهمتوا؟ وتوا نبداو بسم الله نحط الخضرة نتاعنا نزينوه. بسم الله، كما قلت لكم انا عملته بالخضره. بسم الله، غسيلو زينو كما تحبوا نتوما. هذايا القرع الاحمر. بسم الله، حسيته طيب برشا، باهي كي تبدا الخضرة طايبه باهي راه. بسم الله، hop، ان شاء الله يسجل التليفون. non c'est bon سجل. باش نحط كعيبات البطاطا. فما شكون معناها انا عملته معاكم قبل كسكسي، معناها البطاطا قليتها والفلفل زاده، اما هذا كل شيء طيب، حتى من الفلفل طيبته معاه. انتم تفننوا شنو تحبوا انتم، اعملوا. وتوا نحطو كعبة سفناريا. نجمو ترجعوا تتفرجوا في الكسكسي بالعصبان اللي عملته. ما عملتوش بالخضره، عملته juste حمص وسفناريا وكهو، فهمتوا؟ بسم الله. من هنا هكا الشهتي نتاع اليوم هكا، بسم الله. وهنا كيما تشوفوا عندي هذاك اللحم الكرومه اللي قلت لكم عليه، عندي هكا زوز اطراف كبار باش نحطهم زايدة، بسم الله. كيما شفتوا عندي عصبانه زاده باش نقصها ونحطها. الحمص وين؟ الحمص هو اساس الحمص، ها هو. شفتوا هكا فما خيط، نردو بالنا، بسم الله. هذه كلبه بطاطا صغيرة البنوتي، صح بالشفا اللي مش ياكل واللي مش يجرب هكا معناها الكسكسي هذايا. وكما قلت لكم القرن فلفل انا راني ما قليتش، معناها عملته كان هكا، بسم الله. خليني نفرغه هكا من الماء، من الصوص قصدي، وجيت هكا نزين بيه هكا، بسم الله. انا déjà عملت معاكم الروز هكا بالعصبان، بسم الله. كيفاش باش نعمل هكا؟ بسم الله. هاي كعبة العصبان باش نقسمها على زوز. على فكرة انا بناتي الزوز ما ياكلوش العصبان، حتى الصغرونة كان تاكلو بطلت. المرة اللي فاتت شافت منه شوية، كليت منه شوية، من بعد بطلت ما عادش عينها. نحط هكا العصبان هنا، بسم الله. وكعيبة هنا، صيف كعيبة غادي، بسم الله الرحمن الرحيم. وهكاك الكسكسي متاعنا بالخضرة يكون حاضر، واللحم ان شاء الله الطريقة نتاعي عجبتكم. حسيب كما تشوفوا ما شاء الله ما شاء الله، نودكم وما نشهيكم. هكا كسكسي بالخضرة الكل، تحبوا تزيدوا خضرة معناها زيدوا، تحبوا تنقصوا نقصوا، تحبوا معناها البطاطا والفلفل تقليوهم اقليوهم، sinon هذاك هو. تحبوا تزيدوا اللحم معناها نتوما وكمية افراد العائلة، فهمتوا؟ وهذاك هو. تحبوا معناها تعملوا بالعصبان وحده زاد يجي. حسي ما نصبرش انا مش بسم الله. ما شاء الله والله نحكي لكمش. كل شيء فاوح محلاه، خاصة العصبان الله غالب كما قلت لكم معناها ما وريتكمش كيفاش معناها عملته. تويك العصبان موجود، اللحم موجود، نتصور الناس الكل مازال عندها من العيد، تنجموا تجربوا الوصفة نتاعي. خليكم في وديعة ربي وبسلامة، وما تنساوش تشتركوا في القناة إذا كان أول مرة، وتفعلوا معناها زر الجرس، وتبارتاجيو القناة نتاعي إذا كان ممكن. وبسلامة، وانتم بكم على رواحكم. Gros bisous، bye bye. اسمعوا البنوتة نتاعي كيفاش ترغي. حسيو هاي، نخليكم نمشي نتعشى على روحي. بسلامة، ربي يعاونكم، bye bye.